مش عايزين نعرف تفاصيل الأحداث اللي حصلت في الهجوم على كنيسة الأنبا موسى وأوراقها، إيه تفاصيلها وأنتوا أصلا كنتوا ساكنين كمان جنب الكنيسة؟ يوم الأربعاء الصبح بعد ما فض الاعتصام بحوالي نص ساعة بالظبط كانت جامعة الإخوان كلها متجمعة هنا عند جامع الرحمن. ابتدى إمام الجامع يقول لهم إحنا لازم هنتسلح ولازم هناخد حقنا، وزي ما فضوا الاعتصام إحنا لازم يوم الجمعة يجي من غير ولا كنيسة في مصر. ابتدوا فعلا يتحركوا على الكنيسة، ابتدى ضرب النار بينهم وبين مبنى التدريب بتاع الأمن المركزي، ولعوا فيه كان ازازة مولوتوف فالأمن طلع. ابتدوا يضربوا ويردوا على بعض شويتين، ابتدوا الإخوان يستعملوا العماير ويطلعوا على أسطح العماير ويبدأوا يضربوا ببعض. المهم جه وقت كده ابتدوا يدخلوا يصلوا، هديوا شوية، راحوا بعد كده لقيناهم اختفوا. سمعنا ان كنيسه الامير ولعوا فيها، وبعد كده رجعوا. اول ضربه حصلت هنا مجموعه اتجمعت ابتدوا يضربوا طوب على الكنيسه. ابتدوا جماعه من الشباب هنا كانوا قليلين يمكن 6 7 واقفين بيحاولوا يحموا الكنيسه، حطوا حديد حوالين الباب وسدوه، قعدوا شويه. بعد كده نزلوا الجيران، هم الاول هجمه كانت من ناحيه الباب، فنزلوا الجيران حاولوا يتلفوا حوالين الكنيسه، وكانوا كلهم مسلمين الجيران على فكره، ما كانش في حد فيهم مسيحي. مشيوا اول هجمه، تاني هجمه جت برضو والشباب حاولوا يهدوها، بس تاني هجمه كان فيها مولوتوف جوه الكنيسه، ابتدوا الشباب الازازه اللي تترمي يطفوها. تالت هجمه كان العدد اكبر. رابع هجمه هي دي بقى كانت كارثه، دي كانت على حوالي الساعه 8:30 بالليل، دي اللي خلص فيها كل حاجه يعني. هم اشعلوا النار في كل ابتدوا يكسروا هنا في الباب ده الكبير ما قدروش عليه، فكوا الباب الاخضر الصغير، فكوه من المفصلتين بتاعته ودخلوا. الشباب بتوعتنا ابتدوا الجيران ينططوهم على اسطح العمارات، وهم دخلوا ولعوا في الكنيسه كلها في لحظه، جركن البنزين وكانت الكنيسه كلها ولعت في لحظه. حتى الكنب ما خدوش، ولعوا فيه يعني في لحظه، كانوا ولعوا وابتدوا يطلعوا على البيت بتاعنا. البيت بتاعنا بيتسرق من يوم الاربعاء ليوم الجمعه اللي جنب الكنيسه اللي جوه الكنيسه، مفيش فاصل بينه وبين الكنيسه. بعد ما خلصوه خالص حرقوه من السطح لغايه تحت. يعني ايه شده النيران اللي تخلي تدمر الكنيسه بالطريقه دي؟ ولا احنا عارفين ان هي لسه تقريبا مبنيه جديد او متصممه جديد، وبتولع الكنيسه من يوم الاربعاء للجمعه. احنا معديين جنب الكنيسه الجمعه الصبح، الهيكل لسه مولع، يعني لسه جواه ناس بيولعوه. ليه الهدف اكتر ان يتم الاعتداء على الأقباط بالطريقه دي، الاعتداء على كنائسهم ومنازلهم؟ يعني انا صدقني ما اعرفش، يمكن الدنيا هجت علينا اكتر لما البابا تواضرس مثلا ظهر في قرار السيسي، مش عارفه. بس يعني الامام بتاع الجامعه انا كنت مستغربه انه ده كان بيتقال علني، يعني مش بينهم وبين بعض 5 6 ويحرضوا الباقيين، ده كان بيتقال في الميكروفون. لازم يوم الجمعه تيجي ومفيش كنيسه في مصر. التأثير ده على الأقباط في المنيا ووضعهم، بنسمع عن تهديدات ومشكلات. تخيل انت لو جيت من اول كنيسه تشوف الأقباط لغايه باب الشارع بره، ما فيش، يمكن ما فيش حاجه بتاثر فينا. مريمينا وانا جايه يمكن مش عارفين يمشوا من الشارع من شده طلوعهم الكنيسه، مش عارفين. الامير بيصلوا جنب الحمامات، الناس برضو ما تعدهاش، فهنصلي برضو. الرساله اللي عايزين توصلوها من كنتوا بتصلوا في الكنائس المحترقه رغم وجود خطر في اي وقت وشايفين العدد كبير، يعني ان احنا عايزين نصلي، احنا مش عايزين منظر، مش عايزين نتباهى بحاجه، بس احنا هنصلي حتى لو حبسونا في البيوت، نعرف نعمل مذابح ونصلي برضو، مش هنغلب يعني. ميرسي جدا ليك، شكرا.